والله مليت. انا باوع لعبة برشلونة، بس خاف واحد يطب علي ويروح يقول لابوي، والمصيبة الاكبر خاف ابوي يطب. خلنا باوع، ان شاء الله ما يطب. خلنا نحط الكتاب هنا حتى ما حد يشوفنا. وجهك خاف ليفاندوسكي كبار تطلع. حلو، عجبتني. جاي تباوع لعبة برشلونة، ما جاي تقرا. نفتح فيديو، يلا لك. طبعا شو يصير بك اليوم؟ قرب الفيديو، قرب. يا من يابا. بابا، شوفه شوفه، جاي يلعب، جاي يلعب، جاي يلعب، شوف انا. ابو انت. هسه هذا الدليل صار بايدي، خل اروح لابويا واقول له. بس لحظة، ايش راح اسوي لابويا؟ لا راح يعطيني فلوس ولا راح استفاد منه. خل افكر شوية. صحيح، عندي فكرة. اذا هسه اروح الطبانة، انا اروح الطبانة ابتزه واقول له طبعا رحمة على والدك، اوقف في ايد البابا لو تعطيني لي 10,000 لا يلعب الشبشب على راسك. طبانة طبانة طبانة، عندي مفاجأة إلك. إيه؟ كلش تخبط. شنو؟ شنو هذا الضمان؟ شنو؟ ابد ما شفت. شعلت بابا؟ شلك؟ المهم والاهم، الفيديو عنده مسجل. يا فيديو؟ وراح ابتزك. يا فيديو. وراح افضحك وراح اروح يا لأبويا. فيديو. لك اوقف. شش، ولا حرف. هسه انت ابتزيتني وانا هم راح ابتزك وراح افضحك. هم لعبت لعبة برشلونة ودشوا هذا وما جاي تقرا. شلون وانت ايش ما دريت؟ ايش مدريني؟ ولا اصلا الساعة بالبرد واقفة على مود اصور هاي اللقطة. عمي، من الاخير تطلع لي 10,000 لو حق لابويا. وقف. لا لا. بعد ما تشوفين الفيديو ما اعطيك العشرة. عليك كيفك؟ هسه صح بابا ولا؟ لا لا، عليك الله، والله بعد ما اعيدها. راح اروح. انا مو اخوك، ايش بيك؟ العشرة، يلا يلا. والله ما لا، عندي. 10,000. والله ما عندي، عليك الله لا تقولي لي. برشلونة، انا عمك زمان. لا لا، عليك الله لا تقولي ما لي. عبالك انا ما شفت الكتاب. لا، عليك الله لا تقولي علي لي. ما تصير يمي، رايح اقول لك انا عمك. شو اسوي؟ خل اكمل اللعبة، هاي قلبها طيب ما تقول. بابا بابا، جايبت لك مفاجأة راح تفيدك وراح تفيدني. بابا، شنو هاي المفاجأة؟ اللي هي هذا طبعا ديبوا على لعبة برشلونة ويسووا يقرا على اساس عبالي مالك صار ساعة واقفة بهالبرد. هاي هسه؟ هسه ما يخاف منك ابد، لازم على الباب. يلا عاد، وشنو يعني؟ لا وذا يا بابا. منعول، هسه لا. شوف. يا حظك. بابا، هذا انت ما مقصر وياه، تحبه. والله ما مقصر. وهذا والدرسه وكل شو كلاشي بالاخير. شوف هذا. طيب الحظ. يلا روح اشتري. يوم يا يوم. اخوي، إيه، لعبتها هاي. شنو؟ ايش قد ايش قد؟ 1-0 والله. المن؟ البرشلونة. شلون؟ قم ولا قم. بابا. برشلونة 1-0، مو؟ انا مخليك هنا تقرا لو تباوع للعبة. هيا. ولك طايح الحظ، هاي صار ساعة تصور بيك اختك. تعال. تعال ليه؟ لك انا مقصر وياك. بعد ما عيد. ما بابا. تعيدها بابا. مو؟ والله بعد ما بابا، عيد. انت شوف المصيبه الاكبر، ما يحط تليفون. لك اختك يزعل. احسن منك. بابا، ياي كسولة. تعلم من عندها. لك كسولة تحكي عليها، امشي وياي اليوم.